راه قلت لك البارح تيك توك، قلت لك حتى راه غيجريو عليك قبل، وعقل عليها. وليد الركراكي ما غاديش تدوز كاس افريقيا مع المنتخب، غيجي مدرب اخر واللي بلا ما نسمي باش ما نقولوش واسطه ولا شي حاجة. انا كنقول لكم وليد الركراكي مدرب الحالي للمنتخب في شهر 9 ما غيكونش هو المدرب ديال كاس افريقيا 2025. تيك توك انتهت. في الكوت ديفوار خاصك تكون انت يعني اللي قيد المسؤولية باش ما يغرقش لك ذاك ال bateau، خاصك تكون مدرك السي وليد، ما تقولش هي هذا يمشي هنا هذا يمشي هنا، هذا فين وهذا فين. ما يتلفش ليا بحال الشفار يبدا يدور في ال terrain، زياش ولا دياز ما يعرفش بلاصتو. قول لي لا، انت هنا غتلعب 7، انت غتلعب 10، ماشي غيديروا لي انا بحال مصطفى برص اللي كان كيدربنا في المنصور الذهبي، كان اللي كيعطي 20 درهم 40 درهم كيقول لي صافي دخل. ما ديرش لينا بحال داك الشيء ديال حنا ما قلناش هادي، حنا قلنا زعما دير لي مخاطره ومو داك الشيء هنا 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 هنا، ودخل لنا النصيري. على الراحة ديالهم مازال. الراحة ديالهم كانوا كيهزوا في الخيش ديال البصلانه، ترى مرتاحين، كانوا مبحرين بال jet ski كاع، ماشي ما كيدرعوا حتى الدراعيه بال jet ski، ترى كانوا كيتشمشوا الطبيعة والحوته هو الكافيار وال crevettes calamar وجيب لي شي plat عامر. وخلينا صاحبي الله يهديك، راه جايين نديروا خدمة في منتخب في دولة، راه حنا كنشوفوكم في مجال كره القدم جيش بالنسبة لنا. انا كيبان لي مازال عندنا الخدمة surtout. ولا حنا الرابعين عالميا، انت تخدم، علاش باغي تخدم؟ ترى خاصك دابا تحصد، ترى حطبنا، خاصك تحصد. Côté du repli défensif. باقي كيقلب على défense، الراجل لقاتو هو باقي كيقلب عليه. De l'équilibre. Offensivement, c'est des joueurs de talent, يقدروا ياخذوا l'équilibre. Défense ما كاينش بانون، ما كاينش قبل بانون بعدا، ما كاينش بوفتيني سفيان اللي كيلعب في الوسط، عميد الاندية الاماراتيه. سول عليه بوفتيني واحد النهار واحد كوفرة هو وياه داروا التعادل وكره خرجت لل touche، خرجت للوسط. سول على بوفتيني، جيب بوفتيني، جيب بدر بانون. اسمع، انا مواطن مغربي كندوي معاك، عندي توك توك، رانا عندي توك توك، مواطن مغربي كندوي معاك. جيب بوفتيني وجيب بدر بانون. عطية الله صافي مشى الروسيا، نسيتي دابا انت يا جا الاهلي، عيط لعطية الله تا هو. Je pense qu'il خصنا encore des matchs, mais l'idée ديالي هي les meilleurs joueurs techniques اللي بيناتهم. Après, à un moment donné, بحال اللي قلت في la conférence, s'il faudra faire des choix, on fera des choix على الفرقة، على l'équilibre. Pour le moment نقدر نقول لكم pour le moment on progresse. وصلنا. يا زعما on progresse، زعما راه حنا غاديين. فين باغي encore, mais on progresse. Ensuite, على Sahraoui, c'est une très bonne question. Bien sûr, on va نقول اللي كنتبعو depuis plus d'un an. هاي طلع لك بحال هذاك اللي كان عند الجزائر اللي مشى في كاس افريقيا الاخر، راه الفصيله ديالك ديالو، اقسم بالله تا غيطرى لك بحال هذاك اللي بداو يعايروه في الاخر فاش تقصاو، راه سلتي منا بصعوبة من نعتي في الكوت ديفوار، راه غيطرى لك بحال المدرب ديال الجزائر اللي وصل اللي دا لهم كاس افريقيا في مصر وفي الاخر بداو يعايروا فيه. الا شتي راسك تلفتي، لوح السيلو، وقف، لوح الفوطه، دير الفوطه ها وقول لهم عيطوا لهيرفي رونار راه بارك في مراكش. انت بنتي ليا مني انا ما قديتيش تدخل ريتشارليسون في كاسور وتبرك امرابط، ومني ما قديتيش تدخل اناحي وتبرك اخنفوس، ومني ما قديتيش تدخل دياز 7 وزياش avant-centre milieu، وما دخلتيش نصيري avant-centre، راه بنتي ليا غا وليتي غير كطبز مع راسك. غنجيك من الاخر، انا صلعتك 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 راه كانت بحال l'avocat، راه بدا ينوض فيها الشوك، راه بدات تولي بحال الكرموسه، راه بديتي تطبز مع راسك. جيب لينا اللعاب وجيب بوفتيني وجيب بدر بانون. Une bonne discussion. غنسولك انا كمواطن مغربي صحفي، علاش ما عيطتيش لعطية الله؟ علاش ما قدرتيش تدخل دياز ك7 كيما كيدخلوا انشيلوتي؟ واش تعرف من انشيلوتي؟ واش تا دياز انشيلوتي كيلعبوا 7 وانت باغي تلعبوا milieu؟ علاش ما قدرتيش؟ جوج اسئله: علاش ما قدرتيش تدخل دياز 7 وتخلي زياش milieu؟ وعلاش ما قدرتيش تقول زياش بينالتي الثاني عطية الرحيمي؟ جوج اسئلة جاوبني عليهم كمواطن مغربي وكصحفي معاك انا الباتش. ان شاء الله. وراه سولناك، راه سولناك، جاوبنا، راه حنا كنسولوا، راه مباشرة هادشي، ما جاوبش، تفادى السؤال. ان شاء الله اختار المغرب، donc voilà. ان شاء الله، ان شاء الله. Un bon renfort المغرب. ان شاء الله، ان شاء الله، سيدنا الله ينصرو. كنقول قلت هاد l'effectif، انا اللي باغي، انا هاد الضغط. انت باغي، راه حنا خاصنا نكونوا باغيين، وراه حنا خاصنا، راه كره القدم ديمقراطية وديمقراطيه عدديه. راه حنا جمهور باغيين هاد اللعاب تعيط ليه وباغيين هذا. جيب البوفتيني، جيب سفيان بوفتيني، على قوة الله اكبر جيبه، والله تيعجبك اقسم بالله. وتحط سفيان بوفتيني على قوة الله اكبر حدا نايف اكرد، تتولي تشوف défense اخر. راه كيعرفوا مزيان نايف اكرد، راه كيعرف سفيان بوفتيني. نمشي لعندهم هي ال meilleurs joueurs. لاعب الماني بحال اللي كتقول هومالز ولا الماني، كيعيش كيسافر هو والمدام ديالو وليدو صغيور، وكيمشي ومهلي في والديه ومهلي في خوه، وعيش واحد calme، ما كيسهر ما والو، غير l'entraînement والماكله وال terrain والدار والجامع، شي حاجة اخرى ما كايناش. عيط ليه على حسابي، الماني هذاك كيبقى يلعب شي 40 عام، هذاك تياغو سيلفا ديال المغرب. حشومه ما تعيطش البوفتيني، علاش كيلعب في الوصل؟ ولا خوميس رودريغيز كيلعب في قطر في العربي وجراو عليه. ما تاخذش لينا هنا من هنا من هذا، بتقول لنا هذا من الدولة، هذا ويقدر يكون في اوروبا وبارك في اوروبا وكيصيفطوا فيه. بحال اللي كتقولوا، y a des baisses de forme، y a des blessures. والصحراوي هذا ان شاء الله غيلعب Champions League مع ليل، c'est un joueur encore. راه الليلة ديك غتقصى شي نهار بالليل، غتقصى من الدور الاول. تدخل لينا تاريتش. كتمشي للقدام. انا غادي لقدام اخويا، راه خاصك تسوق مزيان ولا غتمشي. راه قلت لك البارح تيك توك، قلت لك انت راه غيجريو عليك قبل، وعقل عليها. وليد الركراكي ما غاديش تدوز كاس افريقيا مع المنتخب، غيجي مدرب اخر واللي بلا ما نسمي باش ما نقولوش واسطه ولا شي حاجه. انا كنقول لكم وليد الركراكي مدرب الحالي للمنتخب في شهر 9 ما غيكونش هو المدرب ديال كاس افريقيا 2025. تيك توك انتهت.